إذا صادفكم هيجي موقف بحياتكم، يعني إنسان، شخص بحياتكم مقرب إلكم أو بعيد، يحجي عليكم، يغتابكم، ومن يشوفكم صدفة يريد يبري ذمته، وبنفس الوقت ما يهتم لمشاعرك، يريد يبري ذمته هو، يعني على أساس يعني تفكيره هو يبري ذمته، يقول والله كنت حكيت عليك فلان شي أو قلت عليك فلان شي، وهذه هو سوى ذنبين صراحة، مو ذنب واحد، ذنب اغتابك وذنب بوجهك كسر بخاطرك وأذاك نفسيا وكسر يعني أذى مشاعرك. وما أعرف هذا البشر يعني شنو كان يفكر، شنو بباله، وليش هيجي؟ يعني هل يصح يعني واحد أأذيه بغيابه وأذيه بحضوره؟ يعني أريد أبري ذمتي؟ منو قال لك يعني تبري ذمتك؟ منو قال لك تبري ذمتك من تقولين والله أنا كنت أحكي عليك وأنا حكيت عليك فلان شي؟ لا بالعكس، ما ببري ذمة. أنتي ما طلبتي مسامحتي، أنتي قلتي لي يعني بالعكس، يعني أنتي تريدين تستهزئين بمشاعري وتريدين تقللين من شأني، إنه أني عينك عينك أنا حكيت عليك، يلا يعني شنو خليتيني؟ ترى مو هيك، ما هكذا تورد الإبل على قولة الفصحى. يعني عندهم إذا تحكي على الواحد بوجهه، تهينه، تأذيه بالكلام الجارح، أو تستخف بيه، أو تستهان بيه، أو تكسر بخاطره، يعني هاي حلال عندهم. لا يعني لازم بوجهه يعني يصير حلال. منو قالكم؟ ترى الرسول قال الكلمة الطيبة صدقة، وقال سبحان الرسول أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. يعني واحد يخاف الله بالكلمة. شلون تحجون؟ شلون هاي؟ وافتراء وكذب. كذب وافتراء، كذب وافتراء، كذب وافتراء. من هذا روتيني متصاعد ايدي فوق. اي صعد ايدك، انت عراقي. شنو صعد ايدك؟ صعد راسك. شنو انت هتلر؟ صعد ايدك. يوم مرة واحد بين احنا ندارة من ترى مبينة بطيئة حتى لو سرعتي. ليش خلي ما سرعة، ما سرعتها. أراويهم على الحقيقة. بس شو تصويري؟ حاشا الخ. ما أصورك. انت شوي شوي تصعدين أكثر، ما دا ألحقك. هواي تحركات. أريد أقرأ إسلامية عود. الله يوفقك. بنصفه أو انقص منه قليلا. يعني تدخلين النار. وزد عليه ورتل القرآن سمعي ترتيلا. زين وغاته، والله حرام. القرآن. إيه؟ هسه طلعها. شلون تصوير؟ لا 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 بليزك. تسوون بيه صورة. لهنا السلام عليكم حبايبي، في أمان الله، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. طبعا اليوم شوية هاي الكلمة، غاصة هنا بزردومي، قلت لازم أطلعها، يعني لازم أريد أعرف شنو شعوركم من أنتو قاعدين وواحد لا بيها ولا عليها ولا يمكم ولا حواليكم، ويشوفكم قاعدين ويذب الحكاية إنه يبرز نفسه ويقلل من قيمتكم ويقلل إنه يستهان بيكم. شلون تتصرفون ويا هيجي بطبيعة ويا هيجي بشر؟ هل تجرون نفسكم من عنده؟ وإذا كان مقرب إلكم شلون تتصرفون وياه؟ طبعا، دا أتكلم على السريع لأنه أقوم أصلي قبل ما يروح الوقت. وفي أمان الله، مع السلامة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، مع السلامة.